راح يعطي رايه بيك بكل صراحة، يعني بدون اي مجاملة. اخو جبل، انت اخوي كبير. اكو ذراع يجي بالعراق فريد كبادي جارد، مو لاعب كمال اجسام. لا انا احب هاي اللعبة بس مو بطولي يعني. اي يعني بادي جارد. بادي جارد، نعم. بادي جارد حارس شخصي. نعم انا يعني اذا احد المسؤولين يريد له حارس شخصي. نعم. مناظرك سحب، ذراعك خشنه، لازم مجهز. إيه. ومقاتل. بالك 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 بعد دفر مالتي. عافية. قبل وين راح؟ قبل اعطي رايك سيدي. انا شايل قلب بالعراق ما شايل، هاي كلها يتصرفها من الجراح. ليش؟ اي والله، لان قلبه طيب. اي والله، احنا المجتمع ننتقد، هذا الشيء غلط، احنا غلط ننتقد. هو رجل، هذا وضعه، هو رجل بدي. اي والله، ما اقول لك هذا على السباق، قلبه يكفي. طيب. اوقف يمه، اوقف يمه، خاطرك الصورة، اوقف يمه، اصعد على المنصة. عافية. هاي هاي روح على صورتك مشده. ايوه تاريخية والله، تاريخية.